شنو شغلك؟ اني؟ لا لا لا، ذاك مو انت. إيه، غير السيدة. ماكو، يعني ماكو ابد والله ماكو. شنو شغلك؟ والله انا قاعد عطال بطال. عافية، خوش شغل هذا. شو تسوي؟ لا، خوش شغل. والله. انت هسه لك نية تعطينا ماكينة ببلاش لو لا؟ كلهن قدامك والله. باوع، اذا ما يريد يعطينا. تعال بابا. تعال، هذا ابنك؟ ابني. 100% ابنك، إيه، نفس ال body، سبحان الله، نفس التصميم، يعني معوز بس الشوارب. زين، انت تاكل، شلون تسولف؟ هسه هم مرطه البقيت انت تسولف، الاخ يخلص البياضات، البقيت ها، اي معنى هم حيره. حبيبي الغالي، شكرا لك، تحياتي. ما اسوي لك شاي؟ شكرا لك. الله يعوضك. شنو شاي بالدهن؟ انت تبيع دهن؟ يلا تروح تركض بالساحه؟ اي. ايش الفائدة تروح تركض بالساحة وتاكل، من ترجع تاكل لك 15 صمونه؟ انت عندك تك تك تشتغل؟ لا، اشتغل بدجاج، انا تاجر مال دجاج. ها، طيب، شنو سويتها؟ تاجر واستورد واجيب من اليابان ودجاج من روسيا، هن دجاجات تبيع بيه. شنو شغلك؟ والله قاعد. عاش ايدك، والله شغله محترمه. الراتب زين يعني لو راتب اسبوعي، شهري راتب؟ لا، شهري شهري. زين يعني؟ والله يعني لا قام بأس. يونون والله. لا، لا. ها وما لا، زين لو مو زين؟ زين زين، مو هاي الله وياك. زين، هو القصاب من كثر اللحم غير يصير احمراني، شو انت مجرجف اسمر؟ شو ماكو؟ معلم؟ انا معلم. ما شاء الله، موفق ان شاء الله. الله يسلمك. اها. شرف اليوم. انت الا شوية تصير رسول، يعني شوية هيك بعد لك، اي، لان كاد المعلم ان يكون رسولا. هذا. اي، كان مو قلت لك الا شويه، كان قلت لك رسول. شنو مخلي بجيوبك من الصبح؟ اي والله بردان. اه، بردان لو شغلة؟ مثلا اكو واحد مخلي بجيوبه لا شغل ولا عمل. لا لا، نعمه من الله. شو يشتغل؟ انا ابيع رقي. شرفك، في رقي بالشتاء؟ احترق مطعم بتوفن، جيب لي دجاجه عراقيه. شلون اعرفها عراقية؟ اسالها. شنو شغلك؟ والله قاعد. عاش ايدك، والله شغله محترم. انت ايش عندك تسوي لو مو بالدجاج؟ انت غيرك ويكون عمل عندك، تروح عندك دراسة. ناشطة. إيه، شو انت عارف ايش تشتغل؟ بالكامل بورك. كاهو بورك؟ ايه. اي، شنو من عارف الكاهو بورك وجايب هاي ماكو عاد واقفين. ها؟ لا، اقول لك ماكو زباين واقفين. منين تجي الزباين اذا انت كاظها وتولي هذا؟ شلون تجي الزباين؟ لا، انت حتى ذاك تعيين، انت يعني نتمنى ان ما يعينونك. ليش؟ لا، ما يعينونك اذا انت تعيين ماكو، تقول ما عندك ومشتري لك سيارة بش اسمه، بيش سعرها؟ شدتين. بشدتين حتى تفحط بيها. ايش عندك رايح من هسه للطابو؟ رايحين على باب الله، رايحين. رايح عند الطابو بالسبعه بشرفك؟ هسه بالسبعة. هو هسه مدير الطابو نايم بعده. لا، يعني ماكو، فاهم، ما حد. لا، لا. بس الحارس. تتاجر كوسرات ودريلات؟ هي انشائيه عامة. الاخ جايب صمون، يريد كوسره وصمون. بالضامن. اي بالضبط، اي والله ضامن، نقدر. وانت الظاهر هم شوية تحب البانيه. لا والله مو بانيه، تشريف مال. تفتر له واقف بمكان واحد؟ اكثر عن محلات. تفتر عن محلات. اها. الصبح ليش ساعة تطلع؟ اطلع الساعة 9. لا، انت تشتغل بمكانه؟ مو انا غير اسئلة، انت تقول بالسبعة، انت تشتغل بمكانه؟ والله يجيني بس. جهنمية، عاش ايدك علوش. شو مسوي؟ خاف يعوف الشمبر ويروح يجي واحد يشرب شاي. مخلي الاستكان والماعون بدون استكان. فهذا بعد بيش يكمل اموره؟ ها؟ هيك. اشوف شلون؟ هذا علوش ابو شاي ذكي. شنو شغلك؟ اني اشتغل بالزوراء جوا. بالزوراء؟ ايه، يم الاسد ويم النمر هناك. اي، هذا انت لين تشتغل يم الاسد والنمر وجهك صاير اصفر من الخوف. من الخوف صار وجهك. اي، هذا مبين يعالج هو هذا الجري، يعني شو يعالج؟ هسه الدكاترة توصل الساعات اكثر شيء، جهال المرضى بلاعيهم شيء تستخدمه. يعني هسه انا اذا عندي سعال ورحت لمدينة الطب يكتب لي براجيته كبسول وجري؟ ما يصومون، يقول لك ليش ما تصوم؟ جوع، وين الجوع؟ نعمه من الله، جاء نشتغل. والله انا اول باحه هنا ثلاث دروب مال قردة حملتنها الولد 79 ذاك بيتهم، ذبيتن بالانغاب وصاهر، والحمد لله والشكر، والله العظيم الحمد لله. بالنتيجة احنا كلنا احنا ان شاء الله نتمسك بالله سبحانه. اهم شيء العافية ودعتك والله والصحة والستر. هو وين هالعافيه؟ انت ضال يابس والشعر صاير ابيض. الحمد لله. ايش ادعي لك؟ ما اعرف شنو بيش ادعي له بالموت. ها؟ ادعي له بالموت. بالموت؟ اي. اللهم موت سريعا بحق محمد وال محمد يا الله. شلون؟ يا هلا مرحبا، الله يحفظك والله والديك. مناشده للسيد رئيس الوزراء. عوف المناشده. رئيس الوزراء، الزم المايك. الله يسلمك. وين العلاقة؟ حبيبي. اي. شلونك عزيز؟ والله نعمه، الحمد لله وشكر الله. شنو النعمة؟ النعمة لا شغل ولا مشغله، قاعد وساكتين. والله نعمه هاي. السلام عليكم، شلونك باش؟ شو اخبارك؟ شلون الاحوال؟ فيتر جنابك؟ اي. إيه. احنا كلتنا واحد يساعد الله. لا، انت شلون، اكو فيتر اعمى؟ لو إي شوف. والله. شلونك؟ شلون شو احوالك؟ اخبارك؟ الحمد لله ان والشكر. شاء الله، وين رايح؟ للعمل. شنو شغلك؟ عماله، يوم اكو يوم ماكو. ومعوق اني. معوق شغل عماله؟ ايش اسوي لعد؟ من الله ينطيني؟ يوفقك، الله يوفقك. من الله ينطينا؟ يوفقك ويحفظك ويبارك بجهدك. زين، عندي سبع جهال. إيه. ها، سبعة؟ اي والله. الله لا يوفقك. ان شاء الله اخوي، ان شاء الله احنا بوجودكم ان شاء الله. وحتى الجواز اذا تردين بعد من تكمل اجراءاتهم يطلعون للجواز سفر، ربما ترحين زياره، ترحين علاج، هم حاضرين. هم حاضرين. لا، ما ابي جواز سفر. بس الراتب، كل شيء ما اريد. انا اخوي ما ابي يقعد لا هناك، ما ترحين ابي. الزياره، لا ترحين العمره. كل شيء ما اروح. علاقتك ويا الله تعبانه. استغفر الله. كان غير شلون استغفر الله. ايه، حقيقة هو ذاك والدك. ايه. طبعا انت تشبه الوالد صوره وصوت، هم بالسمن هم بالكرش. لا تمام. هاي تالية الطباخ. الطباخ هذا يخوط الجدر بلع لحمه. شلونك يابا؟ مريض ما تسولف؟ لا، انت ما مريض، بس انت ما دام ادعيت المرض ان شاء الله تصير مريض. لا دقيقه، شنو هذا؟ شو ابو احمد يقول ماكو شغل، وهاي الناس يا اهل يجي تارس علاقة مال الناس وشو وشواس، هاي شنو هاي؟ اخواني اعزائي، الله يحفظكم، كل عام وانتم بخير، رمضان كريم عليكم. انت مو متمدد على السفرة، ماطل مطل، تنهش منا الدجاجة ومنا التمنات ومنا الخبز، ومسوي لك تشريب وشوربه عدس وفاصوليا يعني حاير بزمانك ايش تاكل، ما صار يعني انت ابتلينا من ما تغديت. الله يحفظك ويسلمك. الله يخليك. الله لا تتدخل يا اخي، يا اخي، يا اخي، ارجوك ولا نص كلمه. ارجوك يا اخي، يا اخي، مو سالفت، صار لك ساعتين تسولف، هسه مو موتتنا، مو طب الصحراء، السماء والصحراء بالصحراء تلقى لك مطي قاعد بقصر وتلقى لك مطي عاكسه ويا الدنيا مشموره بالصحراء. تحياتي لك، ما شنو ما مسوي قص معده ترتيبات. اوقف، بس طينا مجال. يعطيك مجال. انت شنو عندك كرزات؟ كرزات. زين، هي الناس شغل ماكو، الها خلق تشتري كرزات وهاي السوالف. ايش صار فد يمكن 3 سنوات عرفتك، 4 سنوات. هواي. إيه؟ كنا بذاك بيتنا القديم. ايه، من كان وزنك 60، هسه انت 180. يعني سايق التك تك يخلي ذني الاحجار ما بيه شيء، ما لا، بيه هن شيء. ذن احجار سبح. ايه. لو شنو؟ هاي مزور، هاي بالماء، وهاي همينه مال العين. هاي مال عين؟ إيه. اذا عندك تك تك ايه. وبظهر حتى شورت ما عندك، على من يحزونك من سالف. الله يساعد، الله يساعد يا حبيبي، الله يساعدك اولا على هذا الحر والشمس، والله يساعد البويسكل هم، الله يساعد البويسكل عليك. هي لو ما مريضه وتريد تموت هي خو تمشي، هي مريضه تريد تموت وحاطها بالعربانه. شو يسوي هذا؟ اذا ماتت شلون؟ ظلت لما الله يا رزق هذا. ما تاكل لحم؟ لا. بس تبيع؟ اكل لحم، شلون ما اكل لحم، بس انا هيك. عشان شو مسلوع ظهر كل شيء ماكو، يابس. هو. يا اخي، تريد تدوس like، خلي التعليق وياه، خلي التعليق حتى يصير واهس، حتى ايش عندنا جديد ننزل، ايش عندنا جديد ننزل. يا اخي، بالحسين الشهيد ما تسوون واهس، وحق الباس عيسى بن مريم ما تسوون واهس. يا اخوي، دوس تعليق، رب القواع دوس تعليق. هسه تدوس like وتدير وجهك تروح، لو تصفن بالحساب، باقي بالحساب تصفن. من البارحة اليوم يمكن ضفت 2000 واحد، والله العظيم 2000 ضفت. ايش بيك؟ خذ لك فره بالحساب، خذ لك فره بالحساب، اخذ لك فره حركة من النار، اقسم الناس خام الليالي بيك، خرب رب الفقر.